اللعب راه ماشي هو القنبول، اللعب راه ماشي هو الصوارخ. تقدر تولي بواحد العاهة اللي غتعيش بها حياتك كاملة. الدري راه غير غادي يهضروا مع والديه اللي تيربيوه. انت ولدك خارج كيلعب ولا بنتك كتفرقع في القنبول ولا تيلعب بالصوارخ، راه كاين واحد le risque. انت ملي تكون خارج راه تيبانوا لك الدراري تيلعبوا وراه تيبان لك ولدك معاهم، بمعنى تيخصك تجر داك الدري، تيخصك تتكلم معاه، خصك تشرح ليه المخاطر. اللعب راه ماشي هو القنبول، اللعب راه ماشي هو الصوارخ. راه يقدر يجيك صاروخ في عينك تعمى، يقدر يحرقك، غتولي في المستعجلات، غتولي في قلة الصحة، تقدر تولي بواحد العاهة اللي غتعيش بها حياتك كاملة. هنا كلشي تيولي نادم. شنو غنربحو حنا من بعد ديك الكآبة وداك الندم؟ العين مشات، الدري تحرق، والناس كاين اللي الامكانيات ديالو على قد الحال، علاج ثقيل، خصو ادوية، خصو مصاريف، خصو، بمعنى الا قادر انا نتفادى ونربي ولدي على واحد القيم وعلى واحد المبادئ ونتكلم معاه ونشرح ليه ونفسر ليه، كان افضل من انني نبدا نقلب ليه على الحل اللي هو العلاج واللي غادي يعيش من وراه عندك بواحد العاهة.